احنا النادي الوحيد اللي بيلعب في كل المحافظات. هو لما جه عبد الرحمن مجدي هنا قلت له انت لو اخر لاعب في العالم هنا انا مش هاخدك. فاكر في ناس تانية اي لاعب هاتوا خدوه هنا. عبد الرحمن مجدي جه هنا لاعب على الكنبه دي، قلت له مش هاخدك، انت لاعب جامد جدا، اما فريقك يقوم ابقى اخدك. والنهارده الاسماعيلي مكسر الدنيا الحمد لله. واحنا النادي الوحيد اللي بيجي لنا اللعيبه بنقول لا، النادي بتاعك بعد ما تخلص عقدك احنا اهلا وسهلا بيك. وبعدين احنا النادي الوحيد برضو اللي بنعمل حاجات كتيره جدا جدا. زي دلوقتي اما جينا نختار الجهاز الفني، فالمجلس ورئيس المجلس المستشار مرتضى قال ما ناخدش اي مدرب متعاقد مع النادي، ما نقدرش نعادي اي نادي. فدي انا بتكلم في الحته دي في خارج الصندوق شويه، ان بقول لكم ازاي قد ايه كان نادي الزمالك نادي كبير جدا، بس انتوا عايزين تعملوا مشاكل من اي حاجه. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه بسرعه، ميدو قال ان في زملكاويه كلموني بيقولوا انت واقف جنب النادي ليه؟ يا نهار ابيض، يعني زملكاويه يبقى انت مش زملكاوي. واقف جنب الزمالك عشان في شبكه، عشان خاطر الموبايل مش لاقط شبكه غير جنب الزمالك، مش كده واقف جنبيهم. هيرليتش حضر بالامس وقلنا امبارح الخبر ده بالليل. النهارده قعد مع اداره نادي الزمالك فيما يتعلق بالعقد اللي كان متفق انه هيبقى سنه ونصف السنه. نادي الزمالك طالب ان هو يستطيع ان يفسخ العقد بعد 6 شهور، فالراجل قال انا هاخد الشرط الجزائي على المده كامله، المده المتبقيه ليا في العقد بتاعي خلاص. لكن الزمالك ما وافقش على هذا الامر، ومن ثم غادر الرجل بعد فشل المفاوضات. الزمالك عنده مباراه مع البنك الاهلي يوم الاحد اللي جاي. الزمالك اقال الجهاز الفني والاداري بالكامل. من سيقود نادي الزمالك يوم الاحد القادم هنعرف، لكن نتمنى يعني سرعه الامور. واتصور ان كان لابد التفاوض مع هيرليتش وهو في المانيا قبل ما يجي هنا. يعني كان واحد يروح له او عن طريق كونفرنس يتكلموا معاه ويحطوا الشروط والحكايه والروايه، وافق ما وافقش شكرا. مش حلو يا عم يعني جت على دي ومش نافعه يعني كده. المدرب الالماني سمعتنا تبقى وحشه في المانيا من ساعه موضوع الحشيش والدنيا بايظه في اتحاد الكوره مع كلاتنبرج. ما حدش بيشرفنا جوه بره غير الاهلي.